Hello mes gorgeous، كيدايرين؟ ça va؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ oui، واش نقول لكم، اليوم ما خرجتش والزربه الزربه خلاتني نسيت راسي وانا لبست نضيله ولا باش لبست شي حاجة سخونه. قلت معليش نصبر. ايوا كانت معايا واحد القطيطه، ايوا قالت لي خرجيني ما خرجيني وانا خرجها. ايوا جيت انايا، انا جالسة كنتسنى فيها تلعب مع راساتها en attendant تسالي. ايوا صافي، قلت علاش لا partager معكم فين مشيت وهذا مكان شنو درت اليوم. هانتوما كتشوفوا معايا المنظر كي داير، يا سلام، بلاصة زوينة فيها زعما ما يدار صراحه. كيجيبوا الناس بزاف، كاينين جايبين ولادهم كيلعبوا، و خاص صراحة كاين البرد. كنت نصبر، عرفتي، زربوني زربوني زربوني، قلت ماشي مشكل حيت اصلا جيت من la salle. ايوا القطة بقات تبكي عليا، تبكي تبكي، ايه ما عندي ما. قلت يلا بالزربه، يلا نديوها نخطفو شي شوية من حيت كاين الناس، sinon راك عارف نتوما ايامات البرد كلشي، المهم كلشي كيمشي انسان بحالو بكري. وصافي، وانا اضطريت انني لقيت نلبسو في رجلي بالزربه، لبست نضيله وجيت ديال الصيف وصافي. انا كتشاهدوا الفيديو، هذا ال mini vidéo، من الاول حتى الاخر، وشكرا ونتمنى يعجبكم. عرفتي من كنت جالسة كيجاني البرد بزاف، قلت علاش لا نتحرك. دابا من تحركت جاني ما حسيتش بالبرد. نتوما يلا تحركوا معايا، نحرككم معايا، نديروا شوية ال footing. ما نقول لكم شحال الالعاب ديال الدراري كاينين بزاف، وكل لعبه كتنسيك في وحده، ومع الاضاءة ça attire l'attention ديال les enfants، داكشي زوين. ايوا دابا قلنا نمشيو ناخدو البوشه، الصراحة عندهم زوينة. وفي هذا البرد يا سلام يا سلام، احسن حاجة تاخذ لك ببوشه ولا غلاله، كل واحد كيفاش كيسميها، تسخنك عظيمات، vraiment واعرة الصراحة، لذيذة بزاف. عجبنيش انايا c'est que انا الطابله اللي جلسنا فيها كانت كاملة عامرة الماء، اضطريت انني ناخذ داك الكلينيكس ونبقى نمسح، ماشي مشكل. اللي كيبيعوا البوش صراحة عندهم دنيا ما تلقاش بلاصتك. après تقول ناخذوا les crêpes، حقيقة اللاد بنان وصافي داكشي يا سلام يا سلام. وشوفوا الدنيا كي دايرة باش زوين هنايا. هاد السيد هذا داير les crêpes، داير طويبلات، كراسة فين يجلسوا الناس ياخذوا شي حاجة وياكلوا. اي ماما les prix المتناول الصراحة. والصراحة داك النهار شحال الجو زوين، هو السيد وصافي. نخليكم مع تتمة الفيديو. بقينا واقيلا حنا اللي كندورو في الليل باش دخل بحالاتو، ولات كتصفر. ديما ندير كيما قلت لكم، وهما تاني شلابيه ساكن كان فيهم الجوع، عطاتهم اللي قسم الله ماكله. هانتوما كل واحد شد حقه وحاضي حاضي لا شي واحد يجي ياخذ ليه ديالو. شو الاخر هذا كيخاف، هذا زويون كيخاف منهم، متيبغيش ياكل معاهم. ها هي شلابيه، ها هي فين هي ديك لاراف، ها هي لاراف ما كتزكي فيها الزقي، كتزقي ما كتسكتش ما كتسكتش. الاشكالية ديالها انها كتغوت تطلب الماكلة وفي الاخر ما كتاكل والو، كيجيو كيهجموا عليها داك لاراف ديالها، الغوات ديالها هو اللي كيجيب الاخرين، في الاخر كتصدق ما واكله والو. المهم شحال زويون. صراحة عزيزين عليا، كنحماق عليهم. هيا العرف، هيا هادي العرف، هاد الباسله باسله باسله. تبارك الله شحال زوينين. وفراسكم هادو راه ماشي كلشي كلهم تقريبا، ديك اللي تياكل لك croquettes كاين اللي لا، وتيعزلوها ماشي كلشي بحال بحال. اي زعما اي كروكيت كياكلوها بحال دابا هادي ماشي اي كروكيت كتاكلو. ديما راه مرة كنعطيها واحد، des fois كنخلط ليهم، كنجيب واحد الكروكيت ديال الحوت رقيق واحد شوية غليظ وصافي. شحال زوينين.